مرحبا بكم مشاهدينا في فيديو جديد على قناتكم أخبار اليوم. إن كنت أول مرة تشاهد القناة يرجى منك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وضع لنا جام على الفيديو. دعنا نتابع الفيديو. السلام عليكم. راه كاين واحد الفئة راهم هنا في المواقع، يدخلوا les vidéos، يديروا تعليقات، يكتب لك شوقي بن زهره زعيم، برافو شوقي. وواحد اخرين يجاملوا فرنسا، يكتب لك فرنسا بلد القانون، فرنسا بلد مضياف، ويكتبوا en français باه يسهلوا على السلطات الفرنسية بهذيك la conjugaison هذيك تاع السنة الرابعه، داسينها للعقايب، راك فاهم، بيبان مواطن فرنسي. بوسماحة في قصفه جماعة شوقي بن زهرة. حاشاكم الشياتين اللي راهم يشيتوا للخونة اللي راهم خارج البلاد ويحاولوا يركعوا البلاد. انت كي تعلق لشوقي بن زهرة وتقول له زعيم، زعيم في واه؟ فهمونا في واه. حاشاكم يقود لفرنسا ويبلغ على جزائريين اللي راهم ينتقدوا في فرنسا، يبلغ هو عليهم. هذا واش نسموه، حركي ولا زعيم؟ كملوا معنا الفيديو الأخير. On est tous contre la violence، bravo شوقي. راه حاسب زعما غادي يكرموهم ولا غادي يصنعوا لهم كواغط ولا مش هكا. راه بينت لهم الحركي منبوذ، هادي غير سحابه وفايته. غادي نعطيكم مقارنة بسيطه. الشيخه الجنيه ربي يرحمها كتغني القصبه. الشيخه الجنيه هذه ما عندها حزب سياسي، ما كانت وزيره، ما حاضره للثوره. غنت واحد الغنية على واد الشولي. واد الشولي هذا منطقة في الغرب الجزائري، ولاية تلمسان، صراو فيه معارك طاحنة ضد الاستعمار الفرنسي. عندها واحد المقطع تقول فيه ما نفوطيشي مع ديغول، صوتني بالطابيه والقندول. مازال شادت لها الغل malgré ما صوتهاش هي، صوت لها جدودها. شو النيف كي داير. مغنيه هذه وكانت تعيش ظروف قاسيه، ما كانش زعما بخير عليها. ربي يرحمها ان شاء الله شيخه الجنيه. هذه مغنية وكان اسمها شيخة جنية، يعني اسم يدل على تسيطين، ولكن حب البلاد كان فيها، ما عندهاش خيانة كي جماعة بن زهرة. وراه جاي نهارو هذاك بن زهرة. حاب تنتقد البلاد، انتقد الأساسيات معليش، بطريقة ما تسيء بها لبلادك وتكسرها وتبلغ على ولاد بلادك في بلاد الناس. فاطمة كانت عندها الوطنية عليكم، ولهذا يعني الظروف المعيشية وهذه الأمور هذه ما تدخلهاش مع حب الوطن والجزائر. كل حاجة بلاصتها، وجزائري تقعد جزائري. مازال يعيطوكم les blédards، با ما تكذبش على روحك. كون قاعد تفتح faux compte هكا تكتب فيه ديغول ولا تكتب فيه نابليون ولا ما يحترموكش. جزائري تقعد جزائري، وهذه غير سحابه وفايته، راك فاهم، هذه سحابه وفايته، ما غادي يصرى والو. الجزائر فتنة اللي راكو تحوسوا عليها، الجزائر تأهلت للنهائي. باقي لنا فتنة وحده ضد المسيح الدجال، هذا ما كان، parce que الجزائر محمية من عند ربي، وجزائر عسكريه، عندها الجيش وعندها الغاز، باتريحوا زعما هكا. خوتي إذا عجبكم الفيديو خلونا جام على الفيديو وتعليق، شاركونا رايكم، وديما افتخر ببلادك. الجزائر الدولة الوحيدة عربيا اللي ما باعت ما خانت. الجزائر الدولة الوحيدة عربيا اللي ما باعت ما خانت قضية عادلة، وأولها قضية فلسطين لأنها الأساس. إلى اللقاء مع فيديو قادم.